مشاهدينا الكرام، لا تنسون تتابعونا على صفحتنا على الفيسبوك، صفحة اليو تي في، راح تشوفونها هناك، وايضا تعلقون وتشيرون وتشاركوها ويا اصدقائكم حتى نقدر نوصل لاكبر عدد ممكن من المشاهدين، لان اكو هواية ناس ما تعرف انه طالعين احنا live ايضا على قناة يو تي في الفضائيه. ولا تنسون ايضا تتابعونا عبر صفحتنا على التيك توك، لان هناك راح تشوفون هواية مفاجات حلوه، وايضا اكو هواية سحبات راح تصير وبيها جوائز جميلة جدا. لذلك موجود ال QR قدامكم على الشاشه، تقدرون تطلعون تليفوناتكم وتفتحون الكاميرا وتمسحون هذا ال QR، راح ينقلكم مباشرة الى منصة التيك توك، مو منصة، منصة التيك توك، حتى تقدرون تشاهدونا من هناك.